تخلص من شغله، لربما بالدين نوبات يعوض عن تجاوز او كسر او ديه، او يعوض بالمال. فاحنا نطلب اقصى العقوبة ونطلب مبلغ حقيقة ما نتراجع عنه، ونريده يعني الانسان يقول له عمي انت عفت الناس تجاوزت على عرب كامل، مو تجاوزت على واحد، يمكن لو غير بيت تجاوزت على عرب واحد، بس انت تجاوزت على عرب، بيوتنا كلها دقت. الحقيقة انا اطلب فصل 100 مليون. وهاي ال 100 مليون، ال 100 مليون احنا انا لازم اقدركم، يعني هاي وغيرها ومتى ووراها وقبلها، يعني كل التقدير تعرفوني ان شاء الله. احنا صار الدولة سوت قرار، قالت اللي يدق دقه، هاي الدقة العشائريه، اثنين ارهاب، ارهاب سووا. والله انا بداخلي زعلت. ما قلت هاي العشاير باكر عقبه يصير عنده يغلط وياي ويجي يقول لي هذا حقك، وين؟ انا طالبه اتحرك وياه وما يعطيني حقي. باكر عقبه يجيب لي حقي ويقول لي تفضل، وين الدولة غلطت غلط فظيع. بالدقه العشراني هذا بداخل. شيخ الشيخ طلع بالتلفزيون قال لا انا ويا القرار. مو؟ لا خله بس حجي، بس انا يعني عندي فكرة بسولف عليها. الشيخ الشيخ طلع بالتلفزيون قال احنا ويا القرار تجمع العشائر، وهاي الدقة العشائريه غلط غلط. بصراحة انا من نحكي انا شيخ عشيره وعندي راح اتعذب فعلا. يوم تصير عندي اخطاء ادز على الناس ما يجون، ايش تسوي؟ والله اصل عندي مسطور ومسيح وقاعد يعذبون باخر عصر. وصلونا هات 4 اشهر وانا مقدم وبعد. زين انا شو اسوي بيهم؟ نروح ادقوا؟ ها؟ اطلع عليك. رجعنا تحملنا الاخطاء اللي سوتها الدولة. شيخ الشيخ هو شيخ عشيره، هم صارت عنده هم قالت الناس ما تلتزم، مو؟ انت استشعرت انه القرار صح، في خطا، في خطا. والله مو زين ومو زين، مو زين الحكومة، بس كمان العشائر. انت استشعرت في خطا القرار. مو؟ انا هسه بهذا الوقت استشعرت انه انا كنت غلطان. انا مو مثل ما قلت اشوف خفت المشاكل. صح لو لا؟ خفت. احنا شنو غايتنا غير نخلص مشاكل الناس؟ هذا عايشين عليه احنا؟ لا، بيوتنا مفتوحة نخلص مشاكل. انا هسه بهالوقت مستشعر انه هذا القانون قرار صح. مو؟ فاحنا هسه قلت لك الشيخ الشيخ كان رايه غير شكل وهسه غير شكل. احنا عانينا من هذا القرار، بس لا بصورة عامة ماكو فائدة، ما يخالف احنا ويا القرار. بس شنو؟ نتجه للقانون. القانون يخلي هذا الولد هسه يتنفس راسه. ها؟ زين انا شلون بشرح؟ هم تجينا عالم. يا اخوان يا